السلام عليكم. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نحاولوا اننا نشرحوا لي ماتيماتيك فينانسيير، وبالضبط غنشرحوا لا نوسيون دانتيغي. يعني اول حصه تكون عندنا هي غنشرحوا فيها لا نوسيون دانتيغي. من بعد فيديو واحد اخر غادي نتحولوا لانتيغي سامبل، يعني غادي نديروا عليه بعض لي زابليكاسيون الكوريجي ديالهم، ومن بعد غنتحولوا l'intérêt composé كذلك لي زابليكاسيون دي فيديو، ومن بعد ان شاء الله غادي نتحولوا ليكيفالون لي زيكيفالونس دو كابيتو ونديروا عليهم لي زابليكاسيون كوريجي اوسي. على بركة الله غادي نبداو باول حاجه في لي ماتيماتيك فينانسيير، وهي لا نوسيون دانتيغي. كيف ما كتشوفوا هنا عندنا واحد التعريف على حساب على l'intérêt. Donc l'intérêt peut être défini comme la rémunération d'un prêt d'argent. C'est le prix à payer par l'emprunteur au prêteur pour rémunérer le service rendu par la mise en disposition d'une somme d'argent pendant une période de temps. يعني اللي غنحاولوا نفهموا هنا هو أن la notion d'intérêt كتعني التعريف ديالها هو أنه واحد بحال اللي كنقولوا حنايا واحد الخلاص ديال واحد القرض او واحد السلف درتو ديال الفلوس، يعني هو واحد الثمن اللي خصني نخلصو لداك السيد اللي عطاني داك القرض او داك السلف على حساب دوك الفلوس اللي ديت من عنده. اذا في الاخر كيكون لانتيري شنو هو داك لا صوم اللي كتزاد لي على حساب داك لو بري وكتعطيني واحد لا صوم في الاخر اللي كتسمى لي بالنسبه للكابيتاليزاسيون. دونك 3 facteurs essentiels déterminent le coût de l'intérêt. يعني la somme prêtée، يعني الفلوس اللي كيتسلفوا او الفلوس اللي سلفنا، ولا ديوري ديال داك البري، يعني شحال داك البري اللي غندي دوك الفلوس حتى لفوقاش غنردهم، وواحد لو طو auquel cette somme est prêtée، يعني واحد لو طو اللي كيطبقوا عليك لهداك السيد اللي كتدي عنده الدين، اما بنكا او واحد البيرسون، وكيحسبوا لك مثلا 7% او 10% اللي كيحدد لنا هاد لانتيغي. دونك من هنا خصنا نعرفوا بان كاين يا دو تيب دانتيغي، كاين لانتيغي سامبل و لانتيغي كومبوزي. دونك حنايا في فيديو واحد اخر غادي نشوفوا شنو هو لانتيغي سامبل شنو هو لانتيغي كومبوزي. مي هنا كيخصني نزيد واحد لا نوسيون اللي هما كتسمى مثلا واحد جوج لي نوسيون بحال الكابيتاليزاسيون و لاكتواليزاسيون. دونك خصنا نعرفوا شكون هي الكابيتاليزاسيون شكون هي لاكتواليزاسيون. يعني على حساب التعريف اللي عطينا ان لاكتواليزاسيون est une technique qui consiste à faire reculer dans le temps une valeur future pour calculer sa valeur présente appelée valeur actuelle notée C. يعني هاد لاكتواليزاسيون هي فاش كتكون عندي واحد الكابيتاليزاسيون على لا فالور اللي عندي في الفيتور، ولكن كيخصني نبحث على واحد لا فالور اكطويل. يعني كتكون عندي فالور اكيز يعني في الفيتور مثلا من هنا واحد 6 شهور، ولكن خصني نشوف شكون هي ديك لا صوم اللي حطيت دابا باش نضربها في داك لا ديوري في داك لو طون باش تعطيني ديك لا فالور اكيز. دونك هذيك لا صوم اللي غنفتش عليها اللي هي سي زيرو كتسمى لي لا فالور actuel. دونك هنايا كنعرفوا غير شنو هما لي تيرمونولوجي، يعني شكون هما المصطلحات ديال المات فينانسيير. دونك لا فالور actuelle c'est 0 d'une somme d'argent C disponible après une période de placement au taux est obtenu par déduction du montant total de l'intérêt produit durant cette durée N. يعني من هنا خصنا نعرفوا بان كيفاش كنحسبوا داك l'intérêt ان انطلاقا من واحد لا بيريود دو بلاسمون من واحد لو طو اللي ابليكي عليها ديك لا فالور اكطويل. دونك كيف كتشوفوا معنا واحد الخطوطه، يعني من تي واحد لو طون ولا واحد تي زيرو حتى واحد تي ان عندي واحد فالور سي اللي سميها انا فالور سي ان، وكيخصني نفتش على واحد لا فالور اكطويل سي زيرو. دونك سي ان هنايا هي لا فالور اكيز، وهنا سي زيرو اللي كنبحث عليها. دونك خصني نقص داك لانتيري اللي تكون لي انطلاقا من ديك لا بيريود دوك لو طون. هذه هي ما كتسمى بلوبيراسيون داكتواليزاسيون. دونك غادي نشوفوا دابا ما معنى الكابيتاليزاسيون. دونك الكابيتاليزاسيون contrairement à l'actualisation
La capitalisation consiste à faire avancer dans le temps une valeur présente pour calculer sa valeur future appelée aussi valeur acquise notée Cn. دونك هاد Cn اللي غنفتش عليها انا هي عندي هنايا فواحد لو طون n انطلاقا من واحد الكابيتال عندي اللي معروف، وغنزيد عليه داك لانتيري ان. شكون هو داك لانتيري ان؟ كيقول لنا هو واحد الكابيتال هذا فراسو نضرب في داك لو طون ان ونضرب في واحد لو طو اللي كيحدد لنا لو بريتور. دونك هذا هو الفرق ما بين كابيتاليزاسيون و اكسيوزاسيون. من بعد ان شاء الله غادي نشوفو غندخلو نيشان في الفيديو الجاي على حساب الانتيري سالب. وشكرا.